شبيك بابا كرار؟ شبيك تبكي؟ مجوعان. ما يخالف، هسه اجيب لك اكل، لا تضل تبكي. ها كرار، الله يساعدك. الم كرار. وكرار شلون لعد؟ نظل كاتلنا الجوع؟ ما تطلع شوف لك شغل؟ مو هذا ابنك يبكي من الجوع، شلون لعد؟ ما تقول لي ظل هيك قاعد من يوم الاسود اللي اخذتك بيه ان شاء الله. ام كرار، اجيت للبيت حتى على مود ارتاح، ايش بيك؟ راح اطلع من البيت كله من وراك، يا انت سودنتيني. اطلع روح شوف لك شغل، حالك حال هاي الزلم. راح اطلع وبعد ما اجيك. ظل يوم ظل، هسه راح اشوف اي شيء واطبخه واجيب لك اياه، لا تبكي. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا اخوي جودي. روح بيك، اريد مسواق وكم يوم اجيب لك فلوسي. خيي جودي، اعذرني والله صار عليك دين كلش هواي. ما يخالف، انا اشتغل واجيب لك الفلوس. لا والله خيي، اعذرني، سددني وبتقدر تفتح سجل جديد. زين، هسه تعطيني المسواق وانا بس اشتغل قبل اجيب لك الفلوس وما يصير خاطرك الا طيب. خيي، مو قلت لك اعذرني ما اقدر؟ انت صار لك هواي ما مسدد الدين كلش هواي. اطلع برا اخوي، اطلع برا من رخصتك. والله والديك. والديك. شلون الناس هاي ما تجيب العين وغاتي. شلون هسه يا رب؟ عالتي راح يطقها الجوع، لازم اشوف له حل. شنو هو؟ لازم اروح الحسن، ما عنده غيره، اروح له على الله وعليه، بلكت يقدر يساعدني. بس كنا القاه هنا ما طالع. جاك جاك. شلونك حبيبي حسون؟ هلا حبيبي جودي. شلونك؟ شلونك؟ عندك شيء؟ لا، ما عندي شيء، خير. امشي وياي، عندك موضوع وياك. يلا مشينا. ها جودي، خير، شنو الموضوع اللي جايني بيه؟ حسن، مثل ما تعرف انا حالتي تعبانه ولا شغل لا عمل، وعائلتي راح يطقها الجوع، ورحت لابو الاسواق تاخذ من عنده وما اعطاني لان يطلبني، وانا جايك اريد كم فلس. جودي، والله تعرف انت اذا عندي من عيوني، بس انا ما عندي، وعندي لك حل تحصل بيه فلوس. قول حسن، مستعد كل شيء اسوي على مود الفلوس. جود، عندي ولد صاحبي ينطيك فلوس بالفايز، بس الفلوس اللي ينطيك اياها تردها له بنفس الوقت اللي يريده. ما يخالف، بس احصل شغل انا اردها. يلا ها هي. نروح له؟ يلا امشي. اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا، حياكم الله، تفضلوا استريحوا. شلونك اموري؟ الله يسلمك حسون، شو أخبارك؟ اخبارك؟ الله امورك؟ وين هسه مقضيها؟ والله تعرف شغل وبالبيت. الله يساعدك ان شاء الله. يا حسون، يقول امور خدمه، ايش تامرني؟ والله جايك بموضوع انا وجودي. اهلا وسهلا، انت وجودي، هلا بيكم. حبيبي، رحم الله والديك. والله امير، جيناك على فلوس صاحب جودي، وبس يحصل شغله يردهن لك. يا حسوني، بكم خير وتدللون، بس انت تعرف الفلوس اعطيه هناني لازم اكو في شيء ضمان يرجع لي، مثل سياره، بيت، قطعه ارض، محل، على الاقل اضمن الفلوس ترجع، لو كفيل موظف. لا تعرفون اذا اكو شيء ضمان من ذني بيكم خير دلون اعطيكم فلوس. شنو الشيء اللي يضمن لي يرجع فلوسي؟ حسن يكفلني. اي، انا كفل امير. ما يخالف حسن، بس انت رجال هم تشتغل، وانا هاي الشيء ما اقدر، انت صاحبي واخوي والفلوس تفرق. اكو فتكون بيت، سياره، قطعه ارض او محل، اذا عندك شيء من ذني امجد اهلا وسهلا بيك، اعطيك فلوس، ما عندك شيء تعذرني. اي، عندي بيت. ها حلو، بعد اذا هيجي جيب له اوراق البيت ومستنداته، وانا حاعطيك الفلوس، سلمني الاوراق، بعد ما ترجعهن اسلمك الاوراق وترجع الفلوس. ماشي. تمام؟ ماشي. اهلا وسهلا بكم. يلا يا خير أمير. تدللون. راح نجيب لك المستندات وان شاء الله خير. ان شاء الله حسون، هلا بكم. حبيبي. اهلا وسهلا. في امان الله. حياكم الله. ها امجد، كملت الاوراق والمستندات مال البيت؟ حسن، كل شيء كامل، بس خابرنا صاحبه خليه يلا يجي. خل نخابره ونشوف. ها امير، شلونك؟ هلا حبيبي، اقول لك هذا امجد صاحبي كمل الاوراق والمستندات مال البيت ومنتظرينك. تقدر تجي وتجيب الفلوس وتجي؟ يلا تمام، منتظريك. تمام. خابرت امير وهسه راح يجي، بس متاكد ان الاوراق كاملة؟ يا حسوني كل شيء كامل. طيب خل اشوفهم. هسه تاكد منه. اي ها هي جودي كاملات، عاشت ايدك. ويدك حبيبي. السلام عليكم. وعليكم شلونكم؟ السلام. امجد، اوراق البيت كاملة؟ يا حبيبي كلها اقدر كامل. اشوفهم قبل اسلمك تفضل فلوس؟ عيوني. تمام، اوراق البيت كاملات، هاك يا فلوس هاي مليونين، تمام؟ راس الشهر يصير عليك 3 ملايين ترجع لي اياهم. ليش okay. مو هواي؟ هذا شغلنا احنا هيك، يعجبك هلا بك، ما عجبك براحتك، ترجع الفلوس تاخذ الاوراق. لا حبيبي يعجبني. تمام. الشهر الجاي ما تعطيني يصيرن 6، وكل شهر يزيدون عليك، تمام؟ يصير الفلوس ضعف عليك. ماشي حبيبي. يلا براحتك هسه، عين هلا بكم. شوف الاوراق. تمام، الاوراق البيت كاملة. انتظر فترة، رجع فلوس رجعها، ما رجعنا شيلها من البيت. اعطيني مسواق. ما اقدر اعطيك بالدين، انا كم مرة قلت لك ما تاخذ مني بالدين. حبيبي لا بحالك ولا بحال فلوسك، هكذا الفلوس. والباقي خذ لك. استغفر الله يا ربي، هاي ذاك اليوم كان يقدي، هسه صار عنده فلوس هيك قام يشمر بهن. حسب الله ونعم الوكيل. ثم كرار ما صار المكرافه جيبها. هذه ما هاتي باختيار. عافية عافية يا وليدي. هاتم كرار، هذا مسواق. قوم وليدي. شلون كرار خير؟ ملك كل الفلوس وجايب كل هذا المسواق. كرار ما عليه شتي، اكله وسكتي. الله فرجها علينا. الله خير، الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. ابو كرار امشي، هاي المسواق كل شيء هاي كفينا ما شهر كامل. بالعافية. كرار شيلهن وتعال وياي المطبخ. بالعافية اكله. في ناس ما تستحي تاخذ فلوس ما ترجحين، انا احسبك اليوم بسيطة. تعال عمي. هذا. هنا ابوك؟ ايه موجود. عمي بسرعة اسرح لي وتعال. بس ساعد اخوي. اخوي الله يساعدك وياك، ليش اسمعني كل زين، صار 5 اشهر الفلوس ما مرجعهن وصار عليك 15 مليون، لك مهله منا العصر ترجع الفلوس ترجعهن، ما ترجعهن مستندات البيت والاوراق عندي، اشيلك من البيت، سمعت؟ بس صوتك منا جوارين لا يسمعونا، امشي جوا جوا نتفاهم. ما اتفاهم ولا كل شيء، فلوسي اريدهن، سمعت لو لا؟ فلوسي اريدهن، ما ترجع لي هنا العصر اشيلك من البيت، ها هي؟ صار عيوني. لك صار يا من بعد. العصر انضلك مية كل شيء هون وتعبتني، مهله منا العصر الفلوس ما رجعن اشيلك منه، احسن ما اجيب شرطه واجي، انت تختار اجيب شرطه واجي اشيلك لو تشيل غصبا ما عليك. لا عيوني انا اشيل، لا تجيب الشرطة ولا منا فشله جوارين لا يسمعونا. ها هي. نسي صوتك وانا العصر افرغ لك البيت. اسمعني كل زين، لك مهله منا العصر الساعة 4 العصر اجي القاك موجود، اجيب شرطه واجي اشيلك ما غصبا ما عليك، ما موجود اخذ البيت، سمعت لو لا؟ بعد ما اوصيك انا ابد. صار عيوني، منا للعصر البيت فارغ. ها هي، بعد ما اعطيك اي انذار، هذا اخر انذار لك، سمعت لو لا؟ يلا انا رايح والعصر اجي ونتفاهم. بس انا سويت دخلت روحي بهذا الفايز، ودري الحرام ما راح يدوم، بس شو اسوي؟ البيت راح يروح من عندي.